السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كالعادة والعوايد، واش كاين جديد نحط لكم. اليوم عندنا les embrasses خوتنا تاع les rideaux، les embrasses تاع les rideaux دخلوا بقوة خوتنا. عندنا trois motifs ما شاء الله، quatre motifs حسينه، اربعة les motifs. شو الله يبارك ما شاء الله. عندك هذه شحال درنا لها تاع الكريستال؟ 30 للزوج خوتنا تاع ال cristal، gris marron صحيت كاين البيج ريقله وال blanc. هذه زوج 30,000 خوتنا. عندنا هذه تاع ال cordon خوتنا، شو الله يبارك ما شاء الله، قوة قوة. هذه شحال درنا هذه؟ 40 للزوج. هذه 40 للزوج خوتنا، 40,000 للزوج. عندك الكابوتشينو وال gris وال beige، les couleurs غير tendance خوتنا، غير الهبوب والشبوب خوتنا، شو الله يبارك ما شاء الله. وعندنا هذه تاع 20,000، عندنا هذه تجي كي شغل بلاستيك يا خوتنا، 20,000. عندنا هذه 20,000، فيها ال rose، فيها الباج، فيها ال gris، فيها les couleurs. وعندنا هذه deuxième motif خوتنا في 30,000. هذا الموديل في 30. هذيك شغل فكير حسينه، هذه فكير ما شاء الله تبارك الرحمن، قوة قوة الله يبارك. زوج ب 30,000، زوج ب 30,000. الياس غدوه ان شاء الله، صباح بخير خويا، صحيح. 30,000 للزوج، 30,000 للزوج. على قداش تفتحوا الصباح؟ من 9 للمغرب، من 9 للمغرب، زوج ب 30. خوتنا couvre-lit عراسي ال arrivage تالي ما بقاش منه بزاف. عندك الكابوتشينو وال rose، six pièces 550، 550 في ال six pièces. هاي كابوتشينو وال rose فقط، deux couleurs 550. خوتنا nappe تاع 10,000 وزوج ب 15 وزوج ب 25، راهم كاينين منهم. ها والله يبارك ما شاء الله. رانا متواجدين في البليده ولادي عيش حي جواجله داخل سوق النور. شو الله يبارك ما شاء الله، كاع 10,000. هيا روح ارحي، كاع 10,000 خوتنا، كبيرة 10,000، صغيرة 10,000، كبيرة 10 والصغيرة 10. ها 10,000 ورحي. كاين les nappes حسين، عندنا les nappes خوتنا. هاي brodé bleu لخوتنا شحال؟ 110,000 خوتنا، 110، 110,000. ايه اعطيه من ابراهيم، اعطيه قبل ما يروح. 110 خويا. فليزه تبيعوا بالوحدة؟ لا مازال ما بديناش نبيعوا بالحبه. بال trois pièces 12 ونص خوتنا. la nappe تاع 50,000 راهو كاين منه. عندك ال noir بال grenat بال beige، blanc بال noir كذلك. وكاين les motifs حسينه. عندنا هذا ال motif l'organza ب la guipure anglaise، وعندنا le lin ب la guipure anglaise كذلك. 50 هذه على هذه. رحيق الفردوس سلعة في الشباب، خير واختار كل شيء روعة، بارك الله فيك. مرحبا بكم خاوتنا. خاوتنا كونفيرتا تاع الوريدة خوتنا زوج 500,000، 250 la pièce، 4 مليون خوتنا، 250 للقطعة. عندك الوريدة وعندك ال dégradé، les deux modèles فيه les couleurs تاعو. خوتنا ال rideau de cuisine الطويل 80 والقصير 70. الله يبارك ما شاء الله. خوتنا ال rideau تاع 100,000 اللي يجي غدوه كاين منه خير كبير. شو الله يبارك ما شاء الله. فيه 2 متر على 2 متر 70، 100,000. عندنا فراشه وعندنا فيلولا وعندنا ما شاء الله. هذا يا حسين قوة قوة الله يبارك. هذا يجي مع les panneaux تاع 140,000، يجي هبيل هبيل الله يبارك، قوة الله يبارك. 100,000 خوتنا فقط، 100,000 فقط. ها ما شاء الله. كاين هذا وكاين هذا ثاني، الاولى والموديل الاخر. يا خويا. ها خوتنا صلايه تاع سوريا، شو الله يبارك ما شاء الله، double face 90,000. قل هذاك الراجل اللي عنده لحية يخدم جهة ال tapis، بارك الله فيه، يخدم من قلبه على الياس. بارك الله فيك خونا الياس، ربي يحفظك. هم مشتريه راهم يحيوك ما شاء الله، ربي يحفظك خويا الياس. قلنا 90,000. les couleurs كاين عندك اسكورسي خوتنا في ال jacquard la haute qualité 220 للستة في الكبير خوتنا. الصلاية عندنا les modèles حسين، عندنا تاع 80 وعندنا تاع 100 mille وعندنا تاع 50 mille. صحيت les modèles في الصلاية عندنا خوتنا les choix. اللي حب العرايس يدي هذه تاع سوريا حسين، مليحة هايلة هايلة تاع 90. قلنا 80. وهذه اللي فيها شراشف 100 mille خوتنا، هذه في الكبيرة 100 mille والحلوز. خوتنا الشورى تاع 120,000 راهي باقية منها ما شاء الله. ها راهي باقية منها الألوان ما شاء الله. ها مطرح وزوج مخايط في البروكر ما شاء الله، la finition très bien finie خوتنا، تجي على 70 على متر و90، 120 mille السعر والحلوز. Marron noir وال rose. قوة الله يبارك حسينة. خوتنا الهيدورة une pièce 100,000، كبيرة 100 mille والصغيرة 100 mille كذلك، 100,000 والحلوز. خوتنا السربيته تاع 10 mille 3 ب 10,000 à chaque fois نحطهم. خلاص حسين هذه c'est bon arrivage تيلي هي وال bonnet، ولا bonnet مازال؟ ال bonnet كاين خوتنا. هذه السربيته profitيو منها 3 ب 10 mille، sachet فيها 4 40,000. السربيته خوتنا تاع 30,000 راهي بقوة حسينه، الله يبارك ما شاء الله. سربيته حاجة la haute qualité 30 mille la pièce، paquet فيه 3 90,000. وعندنا السربيته تاع 25 كذلك، عندنا السربيته تاع 25 كذلك. خوتنا drap فيتنام عجبكم اليوم، راه مازالت الكمية قوة الله يبارك في البارد هذا، الحبوب والشبوب. لوز خوتنا هذا لوز ما شاء الله. ورينا OK دوك نوريكم الشورات اللي عندنا، ماشي مشكل كاع. ها خوتنا drap فيه 22 على 42، وال housse فيه 1.60 1.90، وربعه مخايط فيهم 70 على 50 خوتنا. و très bien fini خوتنا، la finition هبال الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا له كامل هذا الطاقم حسين؟ 170 فقط، 170 فقط. هاي الله يبارك ما شاء الله. تجي على 260 على 290، صحيت، وزوج مخايط assorti كذلك، صحيت. البساط مازالوا كاينين ما بقاوش، mais غدوه ان شاء الله بربي غير غدوه يدخلوا نحطوهم. البساط حبه ما بقاتش حسينه. خلاص هذا وكاين منه بصح، قال لي نجيب منه. ايه مازال واحد اليومين، مازال يومين ان شاء الله بربي يكون كاين. les couleurs رويتك خوتنا الالوان يخيروا هما احسن حسين، كل واحد ال goût تاعو. انت تجيبش تقول له يقول لك اعطيني ال gris تعطي له الباج، لازم هو يجي يخير. رانا متواجدين في البليده، ولادي عيش حي الجواجله، داخل سوق النور خوتنا، داخل marché نور. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا، شو الله يبارك ما شاء الله. ها واش كاين ثاني حسين؟ صحيت خلاص كاع خوتنا. السربيته تاع البحر une balle الاخيرة خوتنا، une balle الاخيرة. الله يبارك ما شاء الله، راكو 800 خوتنا الله يبارك. مرحبا بكم. مرحبا بكم في وزارة العرائس خاوتنا، بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا خاوتنا، سواء في الفيسبوك ولا في اليوتيوب. هاي شو الله يبارك ما شاء الله. اليوتيوب الله يبارك راكم فرحينا ب les commentaires غير اللي حفزوا ما شاء الله تبارك الرحمن، باش هكا نزيدوا. شو الله يبارك ما شاء الله. 100 mille سربيتا تاع بحر، حاجة la haute qualité، 100,000 خاوتنا، 100 mille 100. ورح اللوز تاع النخلة ثاني قوه. خويا ما كاش توصيل عند دفله؟ كاين توصيل عند دفله خاوتنا، كاين توصيل 58 ولايه. مرحبا بكم ناس عين الدفله، نحبوكم في الله. ها 180 الف خاوتنا، 180. الريدوات تاع 100,000 مازال منهم، مازال كاين منهم، مازال كاين خوتنا. الكوفيرطه تاع 60,000 هي عاودت دخلت خوتنا بقوه، راهي عاودت دخلت بقوه. les couleurs قوة حسينه. الله يبارك ما شاء الله. خوتنا couvre-lit تاع الاولاد، شو الله يبارك ما شاء الله، ولاد وبنات 110 ورحلوز خوتنا في ال deux places. شباب بزاف، surtout كي طلعنا les photos تاعو قوة قوه، الله يبارك. التوصيل لتونس حتى لحداده التوصيل خوتنا، حتى لتبسه ولا عنابه ولا. مرحبا بكم ناس تونس، نحييكم كامل. ها خوتنا كوفيرتا une place et demie 135، راهي كاين les couleurs فيها خوتنا، عندك ال vert، ال marron، grenat، vert pistache، les couleurs قوة الله يبارك. هذا واش كاين pour le moment؟ كاين 5 pièces، عندنا 5 pièces كذلك. كوفيرتا 5 pièces حسين، هذا الموديل كاع ما وريناش. هذا خوتنا 5 pièces، هذا الموديل خوتنا راه كاين منه. وين المكان من فضلك؟ دير marché نور في ال Maps راك عندنا، رانا متواجدين بالضبط فوق البوسطه تاع الجواجله، بليده ولاد يعيش حي الجواجله، فوق البوسطه تاع الجواجله داخل marché نور خاوتنا، داخل marché نور خاوتنا. مرحبا بكم. قلنا كوفيرتا 5 pièces خوتنا محفره double face. ها هي منو مني double face ب les seins de lit، زوج مخايد 450، فيها الالوان خوتنا، فيها الالوان. des seins de lit تاع 180 كاين منهم حسين تاع 180 خلاص كامل خوتنا، بقالنا تاع 120 اللي فيها ال doré هذه. عندك غلافه تاع الكرسي، عندنا لي بلا جلال، انا طلعناهم دوكا لي بلا جلال. هذا واش كاين pour le moment حسين، هذا واش كاين اليوم خوتنا. بارك الله فيكم على كامل الدعم اللي كتقدموه لنا خوتنا، ربي يحفظكم. passer مع وزارة العرائس jamais نديباسي. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم على الدعم كامل اللي كتقدموه لنا خاوتنا، ربي يجازيكم. مازال الصنديله، مازالت كاين الصنديله، mais la pointure خلاص وما بقاوش. اروح شوف بالك تساعدك. كاين tapis كبير، كاين tapis كبير خاوتنا. هذا جاي في حجوط، هذا ماشي في حجوط، هذا جاي في البليده، ولاد يعيش حي الجواجله داخل سوق النور. كاين توصيل العاصمة، كاين توصيل العاصمة، بارك الله فيكم ناس العاصمة، نحبكم في الله. كاين توصيل 58 ولاية، la commande تكون عبر الفيسبوك. سلعه وسومه الله يبارك ما شاء الله. عندك ال couette، عندنا les couettes تاع فيتنام، حاجة la haute qualité، la finition très bien finie، دير 280. تحب ال drap وزوج مخايد deux couettes 360,000، حاجة ما شاء الله. ال sortie تبان لي مكاش، ال sortie تبان ما بقالناش، عندنا غير تاع رجال une pièce دير 280,000، هذاك تاع لوي فيتنام والطومين. tapis couloir حاجة شابه مكاش، non disponible كاع tapis couloir. Couette تعيش، كاين ال couette، نوريكم ال couette ماشي مشكل كاع، كاين ال couette ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خاوتنا. هاي couette خاوتنا، حاجة شابه ما شاء الله. 280. فيها زوج مخايد، tissu تاعها فيتنام خاوتنا، tissu تاعها تاع الفيتنام. عندنا هذا 280، وعندنا هذه يا خاوتنا جاية فيها ال drap ما شاء الله ثاني 360. وعندنا هذه قتلنا في ال rose ولا في ال noir تاع فيكتوريا، هذه 320 خوتنا، 320. وعندنا هذه كذلك 360 الف، هذه اللي فيها ال doré قتلنا غير في ال noir. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم. رانا نحلو من 9 حتى المغرب، رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. ربي يرزقكم ويفرحكم، بارك الله فيكم. دراوات disponibles كاين. سلام خويا. Tapis couloir وال ovale non ما كاش، non disponible. سلعتكم روعه ما شاء الله، هي تهدر على روحها. بارك الله فيكم خاوتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.